يا جدك اللعبة هذه fort يا محاينك. ها هو اليوم تخلط. حقا نسيت كاع بلي عندي examen غدوة ان شاء الله. وقت القراية يا جدك. ولا نقول لك حاجة، شوف ناكل فيها عفسة ليه ليه باش نقدر ن concentrer ونعاود نولي. C'est bon شبعنا الحمد لله. غنمشيو نكملو القراية هذه. عندك شنو هي ندير فيها الدورة اللي ليه في انستغرام ونبدا نقرا. نسيت روحي كامل. C'est bon c'est bon، ندير فيها برك دوره خفيفة في فيسبوك. هذا ما كان. نسيت روحي تليفون، روح خطيني. الماكلة اللي كليتها من قبيلة وجعت لي كرشي. شوف نضربها برقده ليه ليه باش تهبط الماكلة ونولي نبدا نقرا. تحموا ليا شكون انت؟ مع من؟ وين راني؟ C'est bon. ايا راح الحال كاع. Bon على بالي بلي رقدت بزاف، بصح مازال شوية وقت ودوكا نبدا نقرا sérieux. شحال راهي الساعة؟ راهي 6:42. على 7 pile نبدا نقرا sérieux. شوف فيها بركاش فيديو ولا زوج في اليوتيوب ونبدا نقرا. الفيديو هذا ما نكرهش منه. Déjà راهي 7:10. شوف على 7:30 نبدا نقرا sérieux هذه المرة. خرجت حلقة جديدة تاع فايكينغز. شوف الحلقة هذه وخلاص. واش راني ندير؟ نسيت روحي كامل. نعيط لسمير نشوف واش راه داير فيها. الو، واش سمير ça va شوية؟ لاباس الحمد لله. كش ما قريت ولا والو؟ مازال ما قريتش كامل اليوم، ال cahier مازال ما مسيتوش. احلف غير ما راك تقرا دوكا. والله ما راني نقرا يا خو، راني نلعب في فورتنايت بال PC. Déjà القراية تاعنا كاع فاهمه، انا راني ماموني فاهم كلش بلا ما نزيد نقرا. ما انا ما تقلقش بالفهامه برك نخدمو. هيا هي خو، bonne nuit. صح. راني نادم يا معينك، كان غير قريت البارح شوية، اليوم zéro الطبيب ما ينحيها لي. في خصوص الامتحان تاع اليوم حبيت نقول لكم برك بلي راني اجلت الاسبوع الجاي ان شاء الله، parce que كان عندي ظروف ما قدرتش نوجد لكم اليوم هذا، وراني شفت بعض العباد راهم متحمسين. حبيت نقول لكم برك بلي راني نتمسخر، وانتم اللي راكم متحمسين راكم نبقى نحس غير فيكم، surtout نتايا تبان بلي ما حفظتش ال sujet تاع اليوم، راح يكون كاع الحفيظه وراح نبقى نحس غير فيك. جبدوا روحكم زداوي تجبد.